السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي عاملين ايه؟ رب تكونوا بخير. النهاردة فيديو جديد وروتين يوم جديد. ان شاء الله بإذن الله ده روتين يوم الجمعة هنقضي معاكم، وهنعمل حاجات حلوة جدا جدا جدا. قبل ما نبدأ الفيديو كده نصلي على الحبيب المصطفى، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ولو اول مرة تشوف القناة يا ريت تنوريني باشتراكك بالضغط على الزر الاحمر اللي تحت الفيديو، وتعملي لايك عشان لايك يرفع اللايك بتاعك، هو اللي بيرفع الفيديو معايا وبينشاف، لان المشاهدات عندي ضعيفة جدا جدا والله يا بنات، والواحد بيتعب في الفيديوهات. والموضوع ده يعني نفس القناة تبقى يعني مشاهداتها حلوة شوية، لان المشاهدات ضعيفة جدا. دلوقتي بقى فطرنا الحمد لله، عملت بيض وبطاطس وجبنة وشربنا الشاي، وطلعت بقى للفراخ. جبت طبعا حطيت لهم الاكل بتاعهم، وجبت فرخه كده من فوق، دي الفراخ اللي انا مربياها، وكنت منزله لكم فيديوهات بتاعتها يعني على القناه. ده انا دبحاها عمر دلوقتي كان بالظبط 30 يوم. كانت 2 وربع، يعني 2 كيلو وربع دبحاها. دبحتها طبعا. وبعدين حطيتها بقى في الميه، يعني سخنت لها ميه. اهم حاجه الميه ما تكونش، عشان الفرخه ما تنهريش منك او الجلد بتاعها يتقطع منك. الميه ما تبقاش مغليه قوي. تبقى ايه قبل الغليان بشويه كده، لو حسيتي ان هي سخنه زودي لها ميه عشان الفرخه تبقى بالشكل ده معاكي. هنضفها بقى كده وهنقعها في ميه بخل لا مش خل، لا. ميه وليمون وملح، لان الخل طبعا بيهري الفراخ، بالذات الفراخ البيضة بتنهري من الخل، وبيدي طعم وحش قوي في اللحوم. فدلوقتي بقى هنقعها في ميه بليمون بملح بدقيق. الدقيق، فكره الدقيق ديت انا شفتها كذا حد بيعملها، بس فعلا بتدي نتيجه حلوه جدا جدا في الزفاره يعني بتاعت الفراخ البيضة. انتوا عارفين ان الفراخ بتبقى زفره. لا بتدي نتيجه حلوه. اهم حاجه برضك في تنظيف الفراخ ان تحطيها تحت ميه جاريه كده وانتي بتنضفيها، عشان يعني تبقى نظيفه كده وريحتها حلوه، ما تبقاش الريحه ما تلزقش في الفرخه. ما تستنيش اما تخلصيها خالص وبعد كده تحطيها تحت الميه، لا. زي ما انا بعمل كده بالظبط اعملي، والله بجد هتلاقي الفراخ ما فيهاش اي زفاره. وبنطلع كمان اللي هو الحته اللي هي عامله زي الكبده ديت، او اللي هي عامله زي الفشه من تحت. دي برضك بتزفر الشوربه، وغلط اصلا ان احنا ناكلها، في ناس بتاكلها، بس ديت مخزن السموم بتاعت الفراخ يعني والبط والحاجات ديت. فانا شفت كذا فيديو عنها وبقيت ان انا اشيلها، انا ما كنتش بشيلها الاول، بس بدأت ان انا اشيلها. نضفت الفرخه كده وخليتها زي الفل. وبعدين بقى هنقعها في الميه. هغسل طبعا الطبق عشان لو في زفاره ولا في حاجه من ريحه الريش اللي كان فيه. وهحط بقى الفراخ، هحط الملح وهحط الليمون، وهحط معلقتين دقيق كده. لايك للفيديو بقى، عشان والله الفيديو ده انا تعبت فيه جدا جدا جدا. لو انتي وصلتي معايا للوقت ده من الفيديو، لايك للفيديو. طبعا مش بحاول ان انا اسيب ريش حواليا او كده، لا، دايما حاجه حاجه كده اقوم منضفه على طول، عشان الريحه وما تثبتش في المطبخ. خلاص نقعتها كده في الملح والليمون والدقيق، وهسيبها بقى. وكمان حطيت لها بعد ما حطيت الحاجات دي كلها، بعد ما حطيت الاضافات دي كلها، حطيت لها معلقه سكر، بتدي طعم حلو برضك للفراخ، يعني زي محلول نقع كده، بتبقى حلوه قوي. طبعا الفراخ اصلا البيضة لما بتكون متربية في البيت بتبقى مسكرة وبتبقى طعمها حلو. خلاص غسلت الحوض كمان. وكده يبقى انا خلصت حاجة من عمايل الغدا يعني. ما عملتش غدا، ويعني لسه في حاجات كتير هنعملها مع بعض، بس يعني اهو يعتبر خلصت شوية من عمايله، لان الفراخ هتسقطيها تستوي وخلاص، مش تبقى فيه حاجة يعني. البوتاجاز كان عايز يتغسل، غسلته. انا البوتاجاز بحب ان انا اغسله قبل ما اعمل الغدا، عشان لو حاجه وقعت ولا حاجه على البوتاجاز او لا، يعني بيبقى يديكي نفس مفتوحه كده وانت بتعملي الاكل. بيتغسل تاني بعد الغدا، بس بتبقى تلميعه بسيطه كده، مش الغسيل اللي هو الغسيل.
بس كده. فانا الحمد لله غسلته كده، والمواعين ما فيش مواعين، والفراخ اتنضفت، والدنيا زي الفل في المطبخ. طلعت بقى، كنت انا حاطه دوره من بالليل، حطاها في الغساله. انا متعوده ان انا اغسل بالليل يعني، احط مثلا الدورات بالليل، واسيبها ايه واكومها كده، والصبح ايه اقوم نشراها. بتشيل من عليا برضك حمل كبير. يعني انا طول النهار الصبح، طول الليل قصدي، طول الليل مثلا انا بقلق، فاقوم حاطه دوره واطلعها. لو قلقت تاني اقوم قايمه مطلعه، لو ما قلقتش بقى خلاص يعني بالصبح بكمل ايه بقيه دورات الغسيل. هنشر بقى. عايزه اقول لكم ان الستاره دي حلوه قوي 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 يعني. بجد بتبقى حيشاكي عن لو حد في البلكونه. لا، ما بتبقاش حد شايفك خالص في الشارع. انت بتبقي ايه، عاملاها وفرداها كده بحيث ان مفيش حد يشوفك، وبتنشري براحتك حتى لو انت من غير طرحه ولا حاجه. بتبقى حلوه يعني. خلصت بقى النشير كده، ودخلت على المطبخ بقى. قلت بقى ايه، ما نعمل الغدا طبعا. في وسط الاجواء اللي انا بعملها قدامكم انتوا شايفينها ديت. طبعا روقت الصاله، ما يعني ترويقه على الماشي كده، لان انا كنت مروقاها من قبلها بيوم. وعملت الفرش بتاع اوضه الاطفال. انا كنت دلوقتي عملت 3 حتت فراخ. ابن اختي جه كان في الدرس، وجي قال لي انا هبات عندك يا خالته. فطلعت حته فرخه كمان، لان كنت عندي حتتين. طلعت حته فرخه كمان، وغيرت الحله بتاعه الشوربه يعني. حطيتها في حله اكبر، بحيث ان متبقاش الفراخ كلها على بعضها، لا، كل مناب يكون واخد حقه كده في السوا، وما ينهروش لما تكون الفراخ كلها على بعضها. الفراخ بتنهري. كنت جايبه الكوسه ديت، كنت جايباها للحشو. خدت منها ايه كام كوسه كام كوسايه كده. وقلت ايه اعمل طبيخ حاجه سريعه، لان طبعا يعني انا في اجواء عماله بروق وعماله بغسل، وفي حاجات كتير عماله بعملها يعني. فقلت اعمل ايه حاجه سريعه. الكوسه بحبها جدا والولاد بيحبوها. كنت عملتها لهم مره قبل كده وحبوها يعني، وبدات ان انا ايه اعملها لهم على طول. والكوسه حلوه جدا ومفيده جدا، من الخضار الحلو جدا يعني. بعملها، بحب ان انا اعملها اللي هو ايه، بشوح البصلايه تشويحه بسيطه، واحط الطماطم، واحط الكوسه عليها، يعني زي ما يكون ني في ني كده، بتبقى طعمها حلو ومسكره. مش بسبك لها التغذية بتاعتها. خلصت عملت رز بشعرية وحمرت الفراخ. والطبيخ عملته، ما عملتش معاكم الطبيخ لان عملته معاكم مرة قبل كده في القناة، والرز بشعرية عملته معاكم كده قبل كده في القناة. خلصنا بقى يومنا، وكان الاكل زي العسل وزي الفل. الحمد لله، ربنا يديمها علينا نعمة يا رب، اللهم امين، واحفظها من الزوال. دلوقتي بقى جه بالليل، طلعت طبعا بره. جبت لبن وجبت سحلب. السحلب ده حلو قوي، هي بودرة سحلب، والمكونات اللي انت بتعمليها بتجيبيها، يعني مثلا السمسم بتجيبيه لوحده، وجوز الهند بتجيبيها لوحدها، والسوداني، واي مكسرات بقى عندك بتحطيها عليه. بس بودرة السحلب بتجيبيها كده من عند المحل اللي هو بتاع مستلزمات الحلويات. بتبقى طعمها حلو، يعني بيبقى طعمه حلو يعني. السحلب انا مش من عشاقه يعني، بس لما جربت السحلب، النوع السحلب ده، لان سحلب الشركات مبيبقاش حلو قوي، والسوداني والحاجات فيها والسمسم والحاجات دي بتبقى عامله له نكهه كده مش ظريفه. انما السحلب اللي هو البودره ديت، وتحطي عليه المكونات اللي هي المكسرات والحاجات ديت، بيبقى طعمه حلو قوي. قلت بقى اما ادلع نفسي واحط كده في فنجان. طلعت فنجان من النيش، وقلت كده ايه اما احط في الفنجان بتاع اللي هو البايركس ده. وهحط بقى المكسرات، طبعا لازم ندلع نفسنا. بس كده. هحط بقى انا بحبه تقيل يعني. السحلب لما بيكون تقيل بيبقى طعمه حلو كده، بيبقى عامل زي المهلبية بالظبط. هحط بقى المكسرات عليه كمان. وبعدين
هحط بقى لولادي في كوبايات عاديه، عشان طبعا البايركس ده لو اتكسر، لو الفنجان ده اتكسر يعني هيكسر قلبي معاه يعني. تعرفين طبعا لما بنكون مطلعين حاجه من نيش او كده بتبقى قلبنا وروحنا يعني. بس كده، فانا هحط بقى للولاد، والنهارده بقى الفيديو يكون بتاعي خلص واليوم بتاعي خلص. كنا دلوقتي في الوقت ده كانت الساعه 8 بالليل او 9 بالليل، وهنشرب بقى السحلب، وكنت جايبه لب، وهناكل اللب والسحلب بقى ايه، ويبقى اليوم بتاعي خلص كده، قاعدين تحت البطانيه قدام التلفزيون. وهسيبكم بقى في رعايه الله، واقول لكم سلام عليكم ورحمه الله وبركاته.